الدكتور أورنگزيب فاروقي وفضيلة الشيخ محمد أحمد لوديانبي حفظه الله تعالى لإظهار اتحادنا وحمايتنا لأهل فلسطين المظلومين يومنا هذا وللأبد بقوله رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في ثباتهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى، فنحن نشارككم في الغم والحزن لما أصابكم من كره، ونطالب من حكومة باكستان في هذا المقام بنصرة إخواننا المظلومين بأكملها وبحفاظة بيت المقدس الذي قال فيه: إن صلاة واحدة فيه تعدل 25,000 صلوات فيما سواه، ومن أحرم للحج من هنا يثاب أعظم أجرا، وهو أرض الأنبياء الذين جمعهم الله في بيت المقدس وأم بهم رسولنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا دليلنا أيضا على أنه قبلة المسلمين، كما لو رأيت معبد اليهود والنصارى يؤمهم إمامهم على أن هذه قطعة لهم، والتاريخ شاهد على ذلك لما فتح أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بغير قتل وفساد. أما اليوم يقتلون أبناء المسلمين ونساؤهم وشيوخهم في فلسطين ظلما وبغير الحق. وسؤالنا من الأقوام المتحدة: لماذا هذا الصمت؟ أليس هذا إرهاب؟ أليس هذا الظلم؟ أليس هذا الفساد؟ فنطالب من جميع الدول الإسلامية الاتحاد مع فلسطين والدفاع عنها، لقول الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. ولقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تركتم الجهاد فسلط الله عليكم الذلة. وحدوا صفوفكم واتحدوا أيها المسلمون حتى لا يغلب عليكم عدو ولا يؤم أحد على مقامتكم. فتنبهوا واستيقظوا من الغفلة، فالاتحاد لازم لا محالة. قوموا بتربية أولادكم تربية إسلامية، وامنعوهم من اللهو الغافلة واستخدام الآلة الإلكترونية كالجوال والإنترنت، وراقبوهم إلى الجهاد في سبيل الله. فنطالب من حكومة باكستان أن تتقدم إلى الأمام مساعدة إخواننا المظلومين، وإلا تسامحوننا بإرسال الوفود إليهم لدفاعهم عما هم فيه. وأخيرا ندعو من الله الكريم أن ينصرهم وأن يثبتهم وأن يختل بيت المقدس من يد الغاصبين. والسلام عليكم ورحمة الله.